متابعينا الكرام، السلام عليكم. اليوم جبنا لكم فيديو كيفاش تريقل levier de vitesse تاع Chevrolet Aveo. هذه هي ال sélecteur تاع ال Aveo. بزاف les mécaniciens كي يجي يبدلها ولا يعاود la bague هذه تولي تضيع الزيت ولا يحط la boîte، يهملوا les vitesses ويقعد متخابط معاها، ولكن الامر اسهل مما تتوقع. اول حاجة نجو عند ال levier de vitesse هنايا داخل السياره، نطلعوا هذا ال couvert، ومن بعد نروحوا عند الموتور، نرخفوا ال boulon تاع ال levier، يجي هنا لتحت. d'origine يجي مفتاح رقم 12، مع مرور الوقت ممكن يموديفيوه ولا تلقاه 13. خطرات وين تلقى 12 من تحت و 10 من الفوق، وخطرات وين تلقى 13 من الفوق و 13 من تحت. المهم هو d'origine يجي مفتاح 12. ما يكون الحال نفتحوه باي مفتاح. المهم نبقاو نرخفو فيه كيما هكذا حتى يتليبيرا كاع معنا. كيما راكم تشوفوا يولي يروح ويجي، تدورو يدور ولا تقدمو وتوخرو normal، يولي libre. حتى ال levier من الداخل نلقاوه يلعب كاع، لا تتقلق ما والو، دوك نريقلوها. نعاودو نولو levier de vitesse. كي نطلعو ال couvert نلقاو زوج ثقابي، ثقبه في العلفه هذه تلصق في ال sachet، وثقبه في ال levier de vitesse. انت واش راح دير هنايا؟ تجيب مسمار ولا تورنيفيس ولا clé Allen، عفسه تكون رقيقه، يعني راح تكوينسي levier تاعك، يعني تدخلها في الثقبه الفوقانيه، تهود في الثقبه التحتانيه كيما هكذا. ومن بعد نروحو لل tige طويله، ندركو عليها من اليسار الى اليمين، وفي نفس الوقت تحت ال cap de masse tout droit تلقاو هذاك clapet، تدرك عليه. le fait تدرك عليه يقعد كيما هكذا، يبقى مضغوط للداخل. من بعد نولو لعند ال levier، عند ال boulon 13. mécanicien يدير بزاف غلطات، قادر يقدم هذه ولا يوخرها، تولي ال deuxième طير مع ال quatrième ولا تولي ال première مع ال troisième، ما يفوتولكش، وهذا خطا شائع. بصح انت هنا ديرها في l'axe parce que راك داير clé Allen تاعك وزير boulon تاعك. ارجع، مازال عم بالك كملنا. clapet هذا شكون يرجعو؟ بحرت لك ياه، تبعني. نرجعوا لل tige طويلة هذيك، نطبعوها من اليسرى لليمنى كيما هكذا، يخرج. هنا نقلعو clé Allen ولا التورنيفيس اللي فيكسينا به levier، نلقاو levier تاعنا ثابت مليح، يتحركش بزاف. نرجعو ال couvert تاعنا كيما كان. من بعد نسيو les vitesses تاعنا. les vitesses تبغي تسيها حابسه كيما راهي، ولا تنوضها وتومبري وتسيي، ولا تروح تضرب بها دوره. كيما راكم تشوفوا ال première، deuxième، troisième، ها quatrième، نديرو cinquième، ومن بعد نسيو ال marche arrière. هذه هي طريقة صحيحة. السلام عليكم.